السلام عليكم ورحمة الله. كل عام وحضراتكم بخير. النهارده يا جماعة هوري حضراتكم طريقة اللحام البني وطريقة الزبدة بتاعته. معايا زبدة بسن هتتبع في نص، ومعايا المقاس بتاعي. بدخل بالراحة، ما اضغطش قوي عشان ما ابوظش الدبلة بتاع الماسورة. كل ما اضغط قوي ابوظ الدبلة بتاع الماسورة. خلاص خدت وقتها كده اللحام بطلع بيها عامله دبله في الماسوره ودبله خارجيه. بظبط اللحام بتاعي وما اضغطش. في واحد متهيأ ان هو كل ما يضغط قوي اللحام يبقى تمام معاه، لكن بيسبب مشكله، بيقفل الماسوره من جوه. اللحام قدامكم اهو، مفيش اي حاجه من جوه، تمام. ده كده واحد. اعمل اللحام التاني برضه. دبلة من جوه ومن بره بالنسبة للقطعة وبالنسبة للماسورة. وادخل يا جماعة في الدخول، بدخل عدل، ما بحاولش ان انا اخبط في اي جنب. لو خبطت في اي جنب بتاخد معايا الشفة، بيبقى جنب فيه دبلة وجنب ما فيهوش. سيب اللحام ياخد راحته خالص في السخونية بتاعته. اللحام قدام حضراتكم. اعمل لحام تاني في قطعة تانية برضه بدون سن. كل يا جماعة قطر ماسورة ليه درجة سخونية معينة. يعني لو حضرتك هتشتري مكوة لحام زي دي، مكوة قيمة، بتلاقي العلبة بتاع المكوة مكتوب عليها درجات التسخين. يعني نص بوصة بياخد كام ثانية، تلات ارباع بياخد كام ثانية، البوصة بياخد كام ثانية عشان ياخد التسخين بتاعه المظبوط. مش مجرد ان انا ادخل القطعة في المكوة واطلع بيها والحم. دي حاجة بتاخد وقت في اللحام برضه. من هنا يا جماعه عملت لحضراتكم اختبار عشان اختناق الماسوره من قدام او ضيق الماسوره من قدام. طبعا قصيت لحمته كوع لحام ولحمته وقصيته قدام حضراتكم اهو. نفس برضو الدبله اهي، دبله اللحام، بس انا قصيت عشان اوري حضراتكم ان هو من قدام الحمد لله مفيش سدد، وهنا مفيش سدد. واتمنى الفيديو يكون عجب حضراتكم وتكونوا استفدتوا منه.